السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلشي بخير، امور هانيه. كنتمنى ان هذا الفيديو يلقاكم بخير، كاع المتتبعين او اللي شاف هذا الفيديو ان شاء الله يكون على خير وبخير. المهم اليوم غادي نهضروا على واحد الشركه اللي فريمون انا ارتحيت ليها، وكل واحد والذوق ديالو. كما كتعرفوا شركه ماي واي شركه مصريه، درت الفرع ديالها في المغرب. هذه واحد المده ديال 4 ولا 4 سنين ولا 3 سنين ماكسيموم، هكا يعني 4 سنين. وعاد مؤخرا درت واحد عام وزياده ولا عامين وهذاك عاد دخلت المنتجات ديال ماي شيف اللي انا فريمون عجبوني. طوب، شي حاجه رائعه، عمليه، سريعه يعني في التحضير. المسائل غادي نوري لكم كاع المسائل في هذا الفيديو ان شاء الله، وتنتمنى انه ينال اعجابكم. بالنسبه دابا هذاك الكتالوج اللي فيه 2021 هذاك راه تسالى. كاين هاد الكتالوج اللي حداه هو اللي الكتالوج ديال شهر واحد، هو اللي غادي نخدموا به هذا الشهر. وبغيت نوريكم واحد المنتجات سيرتو ديال المجربه، ومجربه 100%، ماشي غير حيت قال لي شي حد ولا هذا. برودويات مجربين 100%، برودويات مجربين 100%. شي حاجه خياليه. كاين شي حوايج انا ما نكذبش عليكم، انا بيدي شميت مثلا شي بعض لي بارفان وشي حويجات وهذا غير انا ما عجبونيش وشي ناس اخرين، ولكن كاين اللي كيعجبهم. كما كنقولوا راه كل واحد والذوق ديالو. المهم ماشي كلشي غادي يكون خايب وماشي كلشي غادي يكون زوين يعني. المهم غادي نوريكم واحد النقطه مهمه جدا في هاد ماي شيف. انا عجباني بزاف ماي شيف اللي هي البرودويات اللي عندها ديال بيتزا، ديال البهارات. كاين واحد جيلي هذا واعر، المهم طريقه التحضير ديالو كيفاش كتحضر. المهم كلشي ديري ليه طريقه التحضير، باش مصنوع، باش مكونات وكذا كذا. المهم كاينه هاد الخلطه ديال الكفته رائعه جدا، انا مجرباها لذيذه. كنجيب الكفته ديالي من عند البزار، كندير الكونتيتي اللي مطلوبه. كيديري لك الكونتيتي اللي مطلوبه مثلا في كيلو، انت كتقسمي هذيك الكونتيتي كديرها على حساب شنو جبتي، واش كيلو نص كيلو ولا كتقسميها وكديري فيها الملحه، فيها العطريه، فيها كلشي. رائعه لذيذه، حجم كبير. انا نوريكم في الكتالوج ان شاء الله. ها هي المكونات، كيفاش التحضير، طريقه التحضير، كيفاش فيها الملح، خلطه الكفته. ممكن عاطينك واحد الوصفه انك تخدميها يعني مجربه رائعه. كاين عندنا كذلك واحد منتوج ديال بيتزا الايطاليه، حتى هي راه فيها المكونات ديالها اللي هي عباره عن دقيق، واحد الكميه ديال الزيت. انا كندير زيت البلديه، ممكن ديري الزيت اللي بغيتي. انا كندير زيت البلديه معروفه بالبيتزا، وكندير الخميره اللي كتكون معاها، واحد العطريه كتكون معاها لداخل، وكنعجنوها بالماء. كاينه واحد العطريه ديالتها ولا الحليب، يعني اي واحد عنده الاختيار. كاين واحد العطريه اللي كتعطيها واحد المذاق، واحد بيتزا رائعه. كتجي بيتزا بحال اللي كناخذوها، تكون نورمالمون بيتزا ما خصهاش تجي واقفه هكا يعني بحال طرف الخبز، لا خصها تجي طايحه. ملي كتشديها كطيح لك يعني بحال كتميل هكا كتجي هذه، كتجي رائعه. واحد شويش ديال لاصوص ديال الثوم تيكون فيه مطيشه، وهذا الفرomاج شويه الزيتون، وديك العطريه ديالها رائعه. عاوتاني عندنا براونيز الغنيه عن التعريف، انا مجرباها خطيره لذيذه رائعه. كنت صايبتها في الدار، مشيت خصني الزبده، خديت داك الريش ديال الشوكولا. المهم الشوكولا يكون زوين، خدينا المقادير كامله ديالها، الطحين، المهم الكركاع هذا. مهم
هادي كديري واحد نص كاس ديال الزيت، 3 د المعالق ديال يا ربي تذكرنا بالشهاده هادي، لان ماشي هذيك البندق اللي درت 3 د المعالق د الماء، هذه هي المكونات ديالها. كنديرو نص كوب، ها هي نص كوب ديال الزيت، 3 د المعالق د الماء، شتيها ها هي 3 د المعالق ديال الماء، واحد 2 د البيضات. كنطربوهم مزيان، كنضمنوا المول كما غادي نصايبوا الكيكه ديالنا العاديه، كنحطوها في الفران كطيب. اش غادي نقول لكم، كتجيك بحال هكا معلكه، كتجي في هذا اللون هذا الدخناني، كتجيك بحال هكا معلكه، يعني الا باتت في الثلاجه وهذا يا سلام والله الا ما شاء الله كتجي رائعه، كتجي لذيذه. عندنا الكريب كذلك مجرباه، في واحد الساشي ديال الصوص اللي كيجي على هذا الشكل هكا ابيض، الصوص ديالو حتى هو كتخدميه، كاينه الطريقه ديالها، كاين كلشي ديالها ها هي مكتوبه. ها هي الطريقه ديال الكريب، وكتخدمي هذه باش كديري الصوص. كديري واحد نص كاس د الحليب، راه كلشي عطينك المقادير، وكطيبي الكريب ديالك، كطيبي داك الكريم اللي صايبتي د القشطه. رائع. انايا كنت كنوجدو ما حطيتوش في الطبله، لانني انا كنطيب ولادي كيجيو كيهزو ويمشيو، لانه هو فيه الشكلاط، هو البودر ديالو فيه شوكولا، ما خلاوهش ليا. وكاينه هذه مجربه انا عاد تنديرها تقريبا هذه يوميا، حيت ما كيخليوهاش ليا، كياكلوها بزاف وليداتي. كتجي بونج، كتجي لذيذه، خفيفه، كتجي لذيذه حيت فيها المذاق ديال البندق، حتى هي رائعه. ممكن انك تخدمي بها على شكل جينواز، تعمريها اولا تخدمي بها كيف ما بغيتي. كاين عندنا بسكوي ديال الشوفان، فيه كلشي. هذا باقي ما جربتوش، ولكن اصدقاء في الجروب مصايبينو، عطاونا التصاور باش صايبوه كيفاش داروا ليه، جا رائع، جا رائع. المقادير الماء والزبده، وكتخلطي كيجيك بحال الكوكيز، ممكن انك تزيني على شكل كوكيز. خطير هذا، رائع. الناس صايبوه واستقليهم. كاين بودر ديال الكاكاو الخام، كاين بسبوسه مجرده. هذه احسن حاجه انك تصايبيها في الليل وتخليها لغد الليل، كتزيد مزيان احسن من كطيب في ديك الساعه. المقادير ديالها كلشي حاطين لك هنايا. تحلي الساشي، تكون عندك غير زبيده والماء، كتصايبي بلح الشام مصايبينو لذيذ رائع، وتيجي زوين بحال هكا. اللي كيعرف لي هذا غادي يجي مثلا اللي عنده هذاك البوش وهذا يقدر يطلع لك بحال هكا، ولكن ما عندوش بوش وهذا هو في المذاق وداكشي كيجي زوين، كيجي بحال بلح هذا بلح الشام هو هذا. كاينه لقمه القاضي، انا ما خديتهاش باقي، ما خديتهاش. كاينه ام علي، مجربين الاصدقاء في الجروب، رائعه. كما وريتكم هذا الجيلي، وهذا كاين واحد الفاور هذا الصغيور ديالو، اللي لا قدر الله تحرقت لك الكوكوت من الداخل اولا شي حاجه من الداخل تحرقت، صافي ما تحكيها ولا ما تبغيش، كتكون هذه عنده. هذا الصغير هذا غير شونتيو جبتو، كاين الكبير ديالو عنده الشاشه ديالو كترشيها في وسط الكوكوت اولا الكاميرا، لا قدر الله كتمنى حتى واحد يتحرق ليه شي حاجه، صافي هذيك كتتحيد، هذيك تتحيد بحال واحد الصوفه، يعني كتمسحيها غير بواحد هذيك ماشي جيكس، غير الحلفه ديال الماعن، وكتحيد في سور بلاص. عندنا هذا ديال الخضر، كنغسلو بهم الخضر، واحد النقيطه. عندنا هاد الشامبون اللي غني عن التعريف، وهاد الكريم ديالو ديال التسريح، اللي كيبغي يسرح الشعر ديالو كيكون شويه مخبل، هذا حتى هو زوين. هذا مجرب كاين عنده السيروم ديالو، عنده لاغام كامله. انا خديت غير الشامبون كنجربو، ولكن اللي عنده فراغات وتساقط الشعر غزال كلشي كيشكروا. الناس اللي ما كنعرفهمش كنتلاقى معاهم كنسولهم وتيشكروه بزاف بزاف. هذا نقول لك 10 على 10. عنده لاغام ديالو
لاكام ديالو كاين تيتمشى مع حتى هذا. ها هو هذا كيسرح الشعر الا كان مخبال وما كيبغيش يتفك. وكاين هذا الزبادي ديال تشققات الايادي اليدين الا كانوا مشقين اولا شي حاجه. ها هو سبرينج كريم بالزبادي وزبده الشيا للترطيب وتغذيه الايدي شديده الجفاف. مع هذا الوقت هذا ديال هذا البرد القارس راه يدينا مفلحين. واخا ديري اللي درتي يعني سبحان الله الجو ديال هكا ديال البرد صعيب تيكون البرد دابا ليالي ما تحتاجي غير هذا. كاين هذا المعطر كذلك تو فيه عده استعمالات في الملابس، في انك ترشيه في الدار تخلطيه مع الماء تسيقي به تشلي به الحوايج وما تشليهمش بزاف تخلي فيه ديك الريحه وتصلحيهم كتبقى ديك الريحه زوينه. المهم هادشي اللي كاين انايا كانت عندي السلعه مفرقه دابا عندي ما عنديش كلشي. غادي نوريكم هذا الطاوله اللي درت لكم عليه. كاين الصغير هو هذا اللي وريتكم وهذا الكبير. هاد المسائل ديال التنظيف هو هذا اللي قلت لكم. هادشي كامل ديال التنظيف هاد العبايات اولا كلشي تنظيف. المهلوبه الغنيه عن التعريف جبتها ما بقاتش ليا من اي حاجه. الا كانت عندك كوكوت من الظهر ديالها كتكون باش تحكيها حتى تشمي ريحه الكمون وطيح لك الدراع ديالك كديري غير واحد الكميه فوقها وكتخليها تنشف وغير كتمسحيها هكا بواحد الحليفه خفيفه ديال الماء العاديه كترجع كي البلار. ها هما كاع هادشي ها هما كامل هادشي تقدري تسدني به النحاس الزرابي الماعن السياره من الداخل يعني غني عن التعريف. هاد المهلوبه اللي دايره بوم هي وداك الباور. بون كاين هذا ديال السجاد معطرات الجو. المهم هذا حتى هو زوين. هاد كورونا. ها هما ديال بيتزا هادي تزادت فيه كانت 14 درهم في الكاتالوج القديم ولا 19. هادي ديال الدجاج. كاين الحار والبارد. كاين هذا باقي ما جربتوش ما نكذبش عليكم باقي ما جربتوش. بسبوسه مجربه رائعه 12 درهم. بلحي الشام 10 درهم ام علي 12 درهم. وكاين لقمه القاضي باقي ما جربتهاش ولكن الناس مجربينها تجي زوينه. كركادي نعناع برتقوش اليانسون الجيلي. هذا كاين هذا مهلبيه مصايبه هذه ماشي مهلبيه ولكن مصايبه مهلبيه انا. فاني كريب 15. الشوفان كاين شونتيي كريم شونتيي فانيلا. كاين كيك فاني كابوتشينو داكشي ديالهم زوين يعني ديري غير الماء طايب ولا هذا ولا الحليب ولا هذا كتشي كابوتشينو دايره مهلبيه. صدقات لي دايره كراميل. هذا جا خطير رائع. عندي واحد لا فيديو غادي نلوحو هذا غادي تشوفوا كاسترد شونتيي. هادشي ما جربتوش ولكن كيجربوه الناس وكيديروا لنا لي فيديو عليه تيشكروه. الشامبون كاملين زوينين كلهم مجربين. هذا كذلك هذا كيرد الشعر رطب اللي داير له الشيشوا. ها هو هذا. كاين السيروم كاين الشامبون وكاين المهم 4 الاشياء كيكونوا في هذا. هنا عندي في الكتاب الاخر 4 الاشياء. كاين هذا عاوتاني حتى هو كي بحالو هذا الصغير ديالو. هذا الشامبون الكبير. هاد لي شامبون كلهم مشكورين. هاد لي شامبون هو مشكور لي دونتيفريس هذاك معطر الفم لي ديودورون معطرات هادشي كامل ديال التنظيف. هذا كبير هاد الحكا كيبان لكم هنا صغير هنا راه كبير. هذا رائع ديال الشعر الرجال وداكشي لي ديودورون بحال داكشي ديال الروائح الخليجيه فيهم شاده بورزهور هادشي كيتمشى. كاين الناس اللي كيبغيو. كاين اونتي بو هذا ديال القمل خطير رائع
هذا انا كنت كنديرو لبنتي، يعني بلا ما يكون فيها ولاده، وكنديرو ليها، كنت متبعه ليها غزال وزوين، كيدير الرغوه وتيخلي الشعر بحال اللي فيه الدواء. ريحته زوينه، ولكن كيخلي الشعر بحال اللي فيه الدواء، زوين رائع. المهم منطولش عليكم الفيديو باش ما يجي طويل. كاين هذا كريمات باش نوريكم واحد لاكريم، هذا الوجه هذا اللي وريتكم ديال الزبادي. كاين واحد لاكريم خطير كوماج، من الصالونات كيستعملوا هذا خطير، كيحيد الكلف من الوجه. هذا الفازلين مجرب ماشي غير هضره، ما قلت الحاجه الا وراه كاينه بصح. ابن سينا الدواء ديال جميع الامراض الجلديه، ما كيف ما كانت اكزيما، حمار الكيف، تيدار على الجلد، اي حاجه، يعني اي حاجه. هادو ماسكات ديال الدهان، ماسكات زوينين كيصدقوا، مجردين، مخماريه، كاين مخماريات. نوريكم واحد البارفان ديال الرجال، نوريكم واحد المكياج. انا باقي كاع ما استعملتهم، الناس كيستعملوه ولكن انا باقي ما جربته. براونيز، ها هي 19 درهم اللي وريتكم، هي هذه رائعه. كاين صوص شوكولا 7 دراهم في هذا الكتاب، راه يعني نقص، اما نقص اما زاد. كاين ديال البندق 21 زادت في هذا الكتاب، زادت. كاينه هذه ما بقاتش عندي 17 درهم. كاين الكاكاو ها هو تزاد هنا في هذا الكتاب، كان غير ب 17 درهم، هنايا تزاد 22 درهم. هادو الخماريات، داك لي كلاص ديال الروايح، البارفان، يعني هذا ديال 2021. كنقلب على شي حاجه، خفت ننسى واحد الكوماج، ماشي هذا، واحد الكوماج ما عرفت فين هو، يمكن مشى ليا فشي صفحه. واحد الكوماج كيديروا هما لي الصالون، خطير، كيحيد ماشي لي بوانياغ عجيب، ولكن راه ما لقيتوش هنايا. كاين الا كاين ندوز شي صفحه ولا هذا ما عرفتش. المهم هادشي اللي كاين، انا لقيتو ندير عليه فيديو، وكنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذه الحلقه هذه، وكنتمنى لكم فرجه ممتعه، والى اللقاء.